يجي البطران لك ويقول سهلة تهون، يمتى تهون؟ شو وقت تهون؟ يمتى تهون؟ إذا شفت الإثل يامر على الزيتون. شو وقت تهون؟ إذا شفت الصقر بيه القطا يبودون. يمتى تهون؟ إذا شفت الشمر صاعد على الميمون. شو وقت تهون؟ ويمتى تهون؟ حكي المطيهم الله يروك بالدلال، شلون وعقل عدل هالسما مجنون. يمتى تهون؟ بزر قعد الشرف ويلوع كان ممتون.